تريد تسريح، وطبعا هم كلش خايفين، يقولون خاف التسريح يعني يأذيها او كذا. لا، هذا التسريح مال اطفال ومال حوامل، اصلا هو مكتوب عليه تعليمات للحوامل وللاطفال. فهذا تشوفون شعرها تعاني من عنده بكصه قوية وخشنه. هسه شنو؟ تعالوا وياي على الخطوات، راح حسوني يشتغل التسريح. يلا حسوني بلش. طبعا مثل ما تشوفون هنا كملته وغسلته المسرح. شفت شلون كانت الكسرة؟ هسه هذا مبلل، راح بس انشفه، بعد اي كسرة ما بيه الشعر. وهذا الختام، مثل ما تشوفون هذا التسريح خلاص. طبعا شغل بيه صار 3 ساعات، اكثر من 3 ساعات، لان شغلنا شعرايه شعرايه ناعمه. وهذا الشعر مالت حسوني اشتغله من الاخير. عاش ايدك حسوني حبيبي. ها عجبك؟ سوي okay.